خسرتك انا، شايف؟ خسرتك. قديش هلا النتيجة؟ النتيجة 4-3. يلا. أليكس، ماما ماما، أليكس عم يلعب بهذا. لك حاجة، أول جولة أنا خسرتك، هلا الجولة الثانية أنا وياك. جاهز؟ يلا يلا، حط الطابة. وين؟ حط من عندي. جاهز؟ هاي 1-0. يلا حط الطابة، حط حط عندك هي. يلا، كثير كثير عم ما بعرف العب هاي اللعبة كثير. يلا، وينك؟ عندك عندك. يلا حطها، يلا. جاي اخسركم انا. صرت نحط اثنين. لا، ما بصير نحط اثنين طابة. تعالي تعالي، خسر نور هلا. جاهزة؟ لا بابا، ما بصير، بحط طابتين هي. انت خسرني يا حبيبي. إيه، انا بخسر، ايه. ما بتعرف مين عم تلعب اصلا. انا بخسر. وين الطابة؟ عندك عندك. طابة عندي؟ تعال اليكس، تعال شوف الخسارة. اليكس، اليكس، جاهزة؟ جاهز. اسلام واثق من حاله مليون بالمية. دير بالك على حالك. بالذات على حالي. واحد، يلا. هاي الثقة الزايدة، شوط الجول علي. تعي، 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 تعي. سجلت عليها، سجلت عليها سجل جول. عليه جول وضربت الحارس. جول خرافي والله، والله جول خرافي. لا، هي تعادل. تعادل لسه. لا، سجلت انت جول، انا جول، بس 10 دقائق بيبدا الفيلم، 10 دقائق. شو رايك؟ اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. بابا، في هي شوف ليش؟ لك هي مشان هي بابا. تقطيع خشب. ليش؟ هي هيك. اليكس مرتي بيلعبوا بلياردو. لحظة، شوف انت سهل عليك، لحظة شوي، سهل عليك، سهل عليك اليكس. هاي جيبها لهون. okay، فيك تحط ايديك هيك، ما تحط مشان لا، خليني اسمه هون، حط ايدك هيك، بعدين اخبطها بالنص. okay، يلا جرب. يلا يا عم. دير بالك على حالك. قرب ايدك مشان تستحكم، قرب ايدك. انه ما تمسكها من فوق، من تحت يا عمري. يلا drop. تمام، شوف. بدك تضربها اقوى شوي. okay، رح اضربها. فيك حتى تعمل ايدك هيك. هيك هيك. اوه فاتت الخضرة. فاتت الخضرة. دوري دوري فوت. لا دوره دوره، بس يفوت طابة بيضلوا بيلعب. أليكس بس يفوت طابة بيضلوا بيلعب. ما فاتت. هلا بيجي دورك. استنى استنى استنى. لا ما فاتت، ما فاتت. يلا دور أليكس، يلا أليكس. دورك يلا. تضرب البيضة ماما، البيضة دائما بتضرب البيضة. شايف كيف اللون؟ يلا بابا. او بدك تحط هاي عادي فوت اي لون، هون فوق الطابة. ايوه يلا اضرب. قوية شوي اضربها. لحظة شوي عندي. شوف مش هم مش هم. هي لانه هي انت لسه اول مرة بتلعبها. هي لانه اول مرة بتلعبها ماما. قرب كمان، قرب كمان. لا مو تنق هون. شو بدك تضرب؟ بس سؤال. بابا خليني اجرب. تعال تعال. يمكن ايه انا بعرف. بس ما بصير تحرك الطابة. يلا. شوي شوي، واحد واحد. ماشي ماشي ماشي. يلا اضرب. ماشي يلا مركز. لا ماما هي مو صعبة، بس لانه اول مرة بتلعبها يا عمري. احلى شيء مريتها. يلا اضربي. يا عيني عليك يا ماما. ماما بتضربي، مو تكنسي. سمك مريتها. مو تكنسي او تصيدي على قولة بابا. بعد هيك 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 تفرطيهم فرط هيك. بعدي لانك هيك، ها. ما فاتت. عم وسع لك اياهم، عم حرك لك اياهم. نور قال هاتوا، قال هاتوا انتوا كلياتكم ما بتعرفوا تلعبوا. يلا عطي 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 هي اللي معك لست. البيضة؟ جوا هون. فوتوها؟ عطي ال stick اللي معك. انتوا كلكم ما بتعرفوا تلعبوا. يلا نور فرجينا انت، يلا فرجينا مهاراتك. شو انت؟ ايوه اضربي بالبيضة، ايه صفيهم مثل ما بدك انت، حطيهم مراي نزليها بايدك قبل ما تلعبي. بعده. يلا بعده. طب والله مبعدين نحن. بعدين بنروح. ايوه يعني عليك، هي بتنططها للكرة. بعده بعده بعده، بلا ما تروح عين شي حدا هلا. يلا عش نور. يلا يا ربي. كنت تأذوا حالكم. من هون بابا، من هون، تعي من هون، بعيدة عليكي من هنيك. ايوه يلا بيان 5 minutes للفيلم، ها. ايوه يا عيني عليكي، خلص تمام هذا هو. ايوه احسن شيء خبط. ايه يلا خبط. دورك دورك. إيه، روح من هنيك من الجنب الثاني، وين رايح من هون؟ دور اليكس ماما بعدين. يلا دور اليكس، يلا روح اليكس البطل. ارجع من وراه، ارجع. امشي ما يروح لك وشك. يلا يا بطل يلا، خالص دوري بعد. يلا يلا دور نور هلا. طب بدك تخططي بس اي وحده فوتي، فوتي الخمسه فوق بالزاويه. هي هي هي. يلا لنشوف نور هلا. ايوه يا عيني عليكي. عاش. دوري هلا، في مجال دوري؟ اعطيني نفوت وحده، لحظه لحظه لحظه. اليكس وحده منيشن عليها. stop، الشغله بالدور، مو شكلها بالزور. منيشن عليها. ايه صح، الشغله بالدور مو بالزور. على فكره هي بتفوت. فوت لعلى التعيين. لا هي بتفوت معك هون اذا فيك. فوت لعلى. اضربها من هنيك. اي لون؟ okay موافق اي لون؟ بدك تضربها بالبيضه، فوتها هون. موافق اي لون؟ ما فاتت دوري، ما فاتت دوري. يلا دوري. يلا دور نور. لك شو عم تقيمي انت؟ عشت نور، عشت نور، فاتت البيضة يا الله. كفو عليكي. اعطيني اعطيني البيضة ماما، اعطيني البيضة. لا بس تحطها وين ما بدها. تمام تمام، لا امورنا طيبة نحن ان شاء الله. ايوه يا عيني عليك، منيح منيح بعدتيها. اعطي اليكس هلا، خذ اليكس بابا. دورك يلا. يلا. لك مريض بتضحك. وين عم تنزل؟ عم ينزل فيها ال stick لتحت اليكس. يلا بس هي في اللي بيجوا للصغار يلعبوا فيهم. هي كثير بتلبكوا الان. تمام دوري معلم. لا ليك هلا هلا عم بلعب عن جد. يلا عن جد لعب، عن يلا. جد. خلي بابا يلعب عن جد هالمرة، يلا. شوفي شلون حتفوت، شوفي. ما فاتت ولا وحدة والله العظيم. قال حط ايده هيك وفوتها، عمل لها هيك. يلا لكي شو هاي عم تفوت؟ عم يحطها بايده بفوتها. يلا. الطاولة مو أصلية. عندي حل. طب عادي نعمل هيك؟ يا ريت فاتت كمان. بلعبة البلياردو. يلا يلا أليكس. عشت عشت. ليك ليك. يلا البيضة البيضة ماما. عادي عادي بابا، عادي. خذ خذ يلا. تعال تعال. خليه خليه يلعب هي. بلش ال movie والله. يلا يلا أليكس. يا عيني عليك. برافو عليك، برافو برافو. يلا العبي اخر وحده، اخر وحده. يلا أليكس حط هي هون، خلاص خلصنا. يلا نوش. شيلها شيلها، عمرك بفوتها. ايه بس لحظه بس تلعب هي الكره. شوف هلا كيف حتفوت هلا. عشت. يلا فوتيها ماريتا. خلص تمام. بدنا تدريب شكله انا وياكي. صار لي زمان. ايه وانا كمان. السويد ما لعبناها. انا صار لي يمكن شي 20 سنه، 20 سنه ما لعبتها. انا كنت العبها بس على الموبايل احيانا. لا حبي على الموبايل غير شيء، الله يسامحك. ليش هيك؟ لا على الموبايل لا، مختلف الموضوع. الا بده شوفوا يفوت. أليكس، ايه لساته. الا بده يفوت. مصمم مصمم. ايه مصمم. فوتها بايدك طيب وريح حالك. بدك مرتاح. لا هو بفوتها بالعصايه. عم ينيشن. شنطتك وين؟ معك. كمان. أليكس. أليكس. انت؟ أليكس. امم جنب أليكس. ايه انت وأليكس جنب بعض. يلا تفضل، هاي وجباتنا جاهزين. أليكس. تحت تحت هون انت وأليكس. انتوا وين؟ هون حبي نحن انا وماما. بس ليش احنا ما نفس الشيء؟ ما هي نحن قاعدين جنب بعض هون. عادي. لكن بدي انا هيك. لا هون احسن. هيك احسن بابا، نحن جنب بعض. okay؟ انا وياكي هون. انت هون تفضل. احلى مكان. This is nice. بابا هون نفس هون نفس الشيء. والله نفس الشيء. من ظهري. تادي هون انت؟ لا انا هون انت هون، انا وياك نفس ايه الشيء. نفس الشيء. انا بدي جنب أليكس. ايه جنب أليكس، بس انت هون ماما هون. أليكس هون وانا هنيك. okay عمري؟ يلا استمتعوا. عاملة مساج. هذا ما فيه مساج. اه.